الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. كل يأكل الطعام ويمشي في البيوت. يا أخي ركب كل واحد مكانه. ارمي اثنين 5 ريال. ايوه خلي انا ما يبغى.